الف هلا بيكم بحديثه وبديرتكم وباهلكم، وحياكم الله كل خطوة. والله كون نتمنى احنا محافظة ميسان، الله شاهد، كون نتمنى من جيت وشفت الامان وهاي الوجوه الطيبة والشيخنا، شكرا على العزوبيه. اتمنى محافظة ميسان تصير نفسها. فيكم بركة ان شاء الله، تستاهلون كل خير. احنا نتمنى من شعبنا، مو من الحكومة، لا، احنا من شعبنا كل الاطياف يكونون تحت رايه العراق فقط.